قال لك السيد داو الحكومة في الليل، والله واحد ما سمع به. غولوه. يستاهل، خليه يشبع سوبه في الحبس يا وليدي. اش من الميزيريا يا تقيوس. هذا يقول رايح الله هولند، يدخلوا كي الفيران يخرجوا كي السبوعه. كاينه ولا كاينه، هادو الدر هادو ما يعرفوش الحبس تاع بكري تاع فرنسا يا وليدي، كنا نتعذبوا. راك نقول لك حاجة، راك تشوف الجهة، هذه الجهة انا قاري معاودها بالسيلوفان، راك تالي فرنسا بالشالم ايه. وقال لك السيد حكموه بكيلو صلا، والله راح بوعده طويلة. لطيف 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 يا اخي. هذاك الرقيق هذاك واسمو، هذاك طويل ولا واسمو؟ ايه واحد ضمه وليد بوعلام لاتشا. نعرف باباه رخيص. يا لطيف باباه. بصح انا نقول لك خويا تقيوس، والله راه غادني ال parking يا خويا. وانت علاش غدك ال parking؟ ال parking راه فارغ، مابقيش لا يخدم فيه. يرحم باباك. واحد مرة تم. والو. تبعني. كبير وجايح. اسمع، هذه اختار الاخرى اللي تقاري هنا، فهمت؟ ما تزيدش تشوف كمارتك يا واحد الشابوتي. وين عاد؟ اي شيخي باغلو شيخي، ما تعرفش تقاري محلك، تقاري في جار. قتلنا كاع الحيط محلك، نخدموا به على الحيط هنا. هيا روح، هيا، هيا نف. اسمع، هذا parking جبتي لي محينك، ها؟ ما تحشمش. يومين تختار الطوموبيلات جاو لهذا فقط. وين الطوموبيل هذا محينك؟ هذا راه 4 ايام ومقاري هنايا، بالك يكون قيبس لداخل ولا. هاي مخلوقه طرايب بالكاين هيا. لا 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 لا، واش راك دير؟ هبلتي توا كلام ماشي متربي. ها بنتي، والله ما نخرج عليك الخطرة من عند عمك دقيوس. شوفي الخطرة الجاية ما كاش بلاصة، واشي هنا طوموبيلتك هكذا الوشي نقري هنا محيدك. روحي لا يسهل، روحي سلامه بنتي. هي الجاية، هي الجاية، النساء لازم تهضر معاهم باحترام ولا باقه، ماشي هكذاك برك. يا عمي دقيوس، واش عمي مقيوس ديتو لي parking ديالي؟ واحد ضمان هذا مكتوب على اسمي هنايا، ما كلاسيف. واش؟ يرحم باباك، ما حشمتش سميتو parking. اسمع انت ما تشوف في الحبس. واش من الحبس تحكي عليه؟ واش من الحبس؟ انا معاك في يخرجوني، انت من نخرج. اي justement، قول ما عارفك يدبروا لك خدمة وما تاكل خبز على روحك. هو هذا ديالي، هذا مكتوب على اسمي، انتم تروحوا من هنايا. وشنو علي راك تحوش فينا تسمى ولا كيفاه؟ يا مقيوس، شدني عليه يرحم والديك، اليوم تثقلوا الراس ديالو، اليوم الكف الصباح يا محينك خليني. ضرب معايا اروى اروى اروى، اقسم بالله غير نشمتك اروى. هذاك ماشي اليوم، ماشي اليوم، ظهري راه يشطر. يا روحوا منا، روحوا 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 منا. اسمع اسمع، الطريق هذه واش عليك واقف عليها؟ طريق الحنش. انت ما راك قلتها، نسبة الى ما راك تلحنش، راك تشوف بلاجه هذه، فرنسا محنك منا وحنا منا، فرنسا بالحنش تعدى فيا، والله ما قريت. شوف راك حاط رجلك، ست خطرات الدم ديالي طاحوا تما محينك. شوف يا بوقوقو، نزيدك حاجة، هذيك البلاصة اللي راك واقف فيها، هذا كان قبري، دفنوني وانا حي، الحمد لله ربي طول الاعمار. شبعتونا كروكي، عباك شحال تكذبوا يا اخو. يا واش كاين؟ راح منا، راح، اقسم بالله غير شمتك عباك ندير لك طيب. يا مقيوش، راك تحوس فينا ولا كيفاه؟ غادي نعاوز فيك، روحوا منا. لا لا قولها لي، ما سمعتكش مليح يا مهينة، قولها. نجي لك، روح منا. لا لا عاودها لي، قول نحوس فيكم. راني نحوس فيكم، واش كاين؟ واش راك تحوس؟ يا شحال روحوا. لا نقول لك حاجة، كيريرا بلا كيريرا لولدني. هذيك هي، هذيك هي، راه راه كذابين كباب جايحين. كاري تما مدام، كاري تما، زيدي شوية من تما. اكي اكي هايلة، قاري قاري هكذا. مليحة مدام، مليحة، خليها تما روحي. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي اطار مشروع الدولة حنا اسكت على جدنا الحلوفيه، قال له مشروع الدولة، اسكت. شوفوا يا الخاوه، وبدون اطاله، حنا خرجنا فرنسا، خرجناها وقضينا عليها بالكفيه محينك، والان لحق الوقت باش نخرجوا هاد الدر هادو تاع درك هادو شحال الرشته هادو. هذا خرجت فرنسا. لا لا تشقاو عندك هي في الدار. اسكت علينا يا زوج، اسكت. تقيوس من الاول قلت لك ما تجيبوش، هذا بنادم تقابل به. اسكت. وبدون اطاله يا جماعة، المشروع تاعنا راه في خطر، اليوم خرجونا من ال parking، غدوه يخرجونا من ديارنا، يخرجونا من البلاد يا محينك. يا هادوك قادرين على كلش، ما فيها، يضربوا la cocaïne، كاشيات، يضربوا كل شيء. يا محمد باباك، انا فرنسا ما خوفنيش بالطيارات والكلاب، يخوفني الدر هادو درك انا. وحنا نضربوا معاهم، ما نقدروش نضربوا معاهم. ايوا c'est bon خلاص، بديت ترقيقي، بديت تخاف. اسمع، الراجل يجي معنا والخواف يجي بلا جدو. فهموا في الخطة. حنا نطبقوا الخطة التقليدية، فهمتوا؟ نقعدوا كي البلوكه، ومن بعد هما غير يجوا نحاصروهم، ومن بعد يبدا الضرب، هاي ليك ليا المولوديه. الكفوف، ما جاب الكفوف، والناقوره تقنا. ولا كفانا الوقت نعدموهم. ايه، راكم واجدين؟ واجدين. ولا attaque، ولا attaque. parking ديالي هنايا، فهمت؟ شوف وليدي، ترى صغير ما تعرفش، فهمت؟ نعطيك الفرصة الاخيرة يا بعينه، ترجعنا ال parking ولا ما ترجعناش؟ ضحكتني على بالك. اسمع صاحبي دقيوس غدار، والله غير يصنصلك. نتوما ضربوا معايا ما بنتم على بالك. راك تضحك، واش تحب نقول لك يا وليدي؟ راك قضيت على نفسك، حكمت على راك بالموت يا معينك. واش نقول لك حاجة؟ انا باش ندني عليك نضربك والله ما نمشك. يعودوا يقولوا حقروا، ايه الناس تهدر. انا بعت لك هذا الضعيف فينا قعوش ولا طاك. روحوا كيما راكم، ناكلكم انا على بالك. يرحم بابا. محضم انايا ماكله سيف نهبلكم. ايه ودوك تقعد تدور علينا كي نحلة العمياء هنا. ايش كنت انت رجلك كالجيريكا، اسكت هيا. كاع المعارك يا محينك اللي خذيتهم في حياتي، كاع المعارك الطاحنه اللي خذيتها في حياتي كامل ربحتهم واحدة بواحدة يا محينك. سوى معركة واسمها المدينة الضيقه هذيك في الاخير فرنسا قريب غلبتنا، ولكن تغلبنا عليها وفي التالي درنا match nul. انتم تبهدلوني، وليد البارح يغلبكم يا محينك. la faute تاع شكون؟ تاعكم يا الجايحين، على خاطر انتم ما تبعتوش الخطة المحكمة اللي قلنا لكم عليها. خليني يرحم والديك، خليني نتقلوا راسو، خليني انا نفريها وحدي هيا، بعدكم انتم يا البغوله، خليني نروح ليه يا محينك، خليني والله نقول لك حاجة اليوم والله ما وجع لك، والله ما باتها. دقيوس روح خويا bon courage. اطلق لي يدي يا خويا، اطلق لي يدي سبحان الله. واحد ما راهوش شايدك يا دقيوس. يرحم باباك. اهو انا ماشي اليوم، اليوم ظهري راه يشطر. dentier تاعي ما شفتوش. هاك dentier تاعك هاك.